بسم الله. هذه عروض بيم الجمعة المقبلة ان شاء الله، الجمعة ديال 6 مارس، فيها بزاف ديال المنظمات ديال الحمام، بواطات مجوره ديال البلاستيك، نشارات بجوج انواع، ترموسات رخاص، سلوم، بلاكار ديال الحمام مع لافابو ومع المراية بثمن مناسب. وفي الاخير العروض اللي كاينه حاليا دابا في بيم، منها ترموسات، كيسان جداد، بيجامات. خليكم للاخير. نبداو بسم الله مع هاد السلات ديال التصبين اللي مطلوبين في بيم. كاين اللي كيستعملهم للتصبين، كاين اللي كيستعملهم للالعاب، ب 70 درهم. كيجيو فيهم اللوينات، وداك اللون الكحل مطلوب بزاف ما كتلقاوهش، كيطيروا به في الساعات الاولى. فيها توب من الفوق كتجمع وهي ديال البلاستيك. كاين هاد المنظم فيه 4 ديال المجوره، 110 دراهم. فيه اللون الابيض واللون ال gris، واللون الابيض حتى هو كياخذوه بزاف الناس في الساعات الاولى. الارتفاع ديالو 66 سنتيم وفيه روايد من التحت. كاين هاد النشار ديال الحديد 130 درهم، كيتطوى وكيجي عمودي ما كيشدش البلاصة. الارتفاع ديالو 106 سنتيم والعرض 79 ونص. هاد الترموسات حتى هما كياخذوهم بزاف، غير ب 40 درهم. الترموس كيهز نص لتر وكيجيو معاه 3 ديال les tasses. هاد الكيسان ديالو هما الغطا ديالو، كيجيو بشي 3 د اللوينات، ال gris وال beige والزرق. كاين هاد السلة ديال السيليكون اللي كتعلقوها في الكوزينة غير ب 6 دراهم، دايرين غتجي ان شاء الله بهاد الشكل هذا. وكاين هاد السلة كبيرة بزاف، هادي ب 45 درهم، كيجيو فيها جوج د اللوينات، هاد ال gris، لا هذا beige foncé، وكاين ال gris، جوج د اللوينات. وكاين هاد الشبيكه هادي بالغطا ديالها 25 درهم، صغيرة حتى هي بجوج د اللوينات، هاد البيج مغلوق وال gris. كاين هاد البواطه ديال الاطفال ب 13 درهم بالغطا ديالها، كتجي في 3 د اللوينات، خداوها بزاف المرة اللي فاتت فجابوها في بيم. وكاين هاد les trousses اللي البلاستيك ديالهم صحيح ب 20 درهم، ما كيشدوش البلاصة وكيجيو في بزاف ديال اللوينات. كاين هاد الكبير ب 20 درهم والصغير ب 10 دراهم، هو هذا حتى هو فيه بزاف د اللوينات. كاين هاد les bols اللي كيجيبوهم بزاف ديال المرات في بيم، فيهم بزاف ديال اللوينات، الكبير 8 دراهم والمتوسط 5 دراهم. ديما كيجيبوا 3 د الاحجام و4 د الالوان. هاد المرة دايرين غير جوج ديال الاحجام، دايرين غير الصغير والكبير، ما دايرينش 3 د الاحجام. وهاد اللوينات كاملين، الزرق، ال rose، ال grenat وال gris. كنذكركم هنا ديروا j'aime الفيديو الى عجبكم لقيتوه مفيد. هاد العروض غتكون وطنية في جميع بيم المغرب الجمعة المقبلة ان شاء الله 6 مارس. كاين هاد الحكاكه بالبواطه ديالها ب 10 دراهم، فيها اللوينات حتى هي نفس اللوينات اللي في les bols. كاين هاد الساروت اللي كتفتحوا به الروايد ديال السيارة ب 50 درهم. الساروت فيه 4 في 1، 4 ديال القياسات ديال الساروت في اداه وحده. هاد المنظم ديال البيض ب 7 دراهم، كيهز 12 بيضة. غيكون ان شاء الله جوج الاشكال ديال هاد الغطايات ديال القادوس، هاد الشبيكات. هاد الشكل الاول ب 6 دراهم، وهذا الشكل الثاني ب 7 دراهم. هاد الشكل الثاني كيتغطى، كيدور وكتغطى كاملة ديك الشبيكه. كاين هاد ال tapis اللي كتحطوها في اللافابو ديال الكوزينة ب 10 دراهم ديال السيليكون، كتحطوا فيها دوك الادوات اللي تيكونوا تما. وهاد النشار الجودة ديالو زوينة، 249 درهم، كيجي بهاد الالوان زوينة، فيه البيض والخضر. هاد ال pinceau 13 درهم. سلوم 199 درهم، فيه 4 ديال les marches، سلوم ديال الومنيوم. هاد ال coffre-fort 199 درهم ديال الحديد طبعا. ها السويرسات ديالو ديما كيجيبوه في بيم. هذا كاينه هاد الطاولة اللي كتطوى 110 دراهم، كتجي غير في هاد اللون هذا. هاد الطاولة ديال المصلوح 150 درهم، كتبان الجودة ديالها زوينة، كتجي في بزاف ديال اللوينات كبيرة. هنا كانت مطويه. كاين هاد ال meuble ديال الحمام اول مرة في بيم، المراية، البلاكار ولافابو. المراية 349 درهم، القياس فيها 60 على 67، وفيها واحد البلاكار في الجنب مقسم، والبلاكار اللي لتحت ب 849 درهم، فيه جوج بيبان، حتى هو فيه 60، العمق 43. كاين 3 ديال الانواع ديال المولات ديال السيليكون. هاد الدائري ب 40 درهم، وهاد الوريضه 50 درهم، وهاد المستطيل 45 درهم. هاد القرعة 20 درهم كتهز يطرو. كاين هاد ال tapis ديال الحمام ديال السيليكون كيلصق مزيان في الارض ب 40 درهم. دايرين هاد الشكل هذا اللي يجي ان شاء الله. وكاين شموع باشكال مختلفة. كاين هاد الكاس الكبير ب 45 درهم، فيه بزاف ديال اللوينات. وكاينين كيسان حتى هما باللوينات ب 40 درهم بهذا الشكل هذا. وكاين هاد المجموعة ب 70 درهم. كاين هاد الموزع ديال الصابون السائل مع la brosse، تقدروا ديروه في الحمام ولا في الكوزينة. وكاين هاد ال sac ديال التقديه خفيف ديال الثوب كيتطوى ب 13 درهم، فيه بزاف ديال اللوينات. هنا تسالات العروض ديال الجمعة المقبلة ان شاء الله 6 مارس، ابتداء من هاد الطبيصيل ديال الورقة، العروض اللي كاينه دابا حاليا في بيم. هاد الطبسيل ب 3 دراهم ونص، وهاد الكاس اللي فيه هاد الوريضات ب 20 درهم، هاد ال tapis ب 70 درهم. ستة ديال هاد الطبيصلات ب 15 درهم، صغيورين وما غارقينش. جوج ترموسات ب 110 دراهم، واحد كيهز اكثر من نص يترو، واحد كيهز يترو. وجاو بشي 3 د اللوينات، البيض والكحل وال gris. كاين هاد القرعة ب 20 درهم كتهز يترو 200 ديال الزاج. 6 ديال هاد الكيسان كبار ب 45 درهم. ستة د الكيسان بهذا الشكل ب 40 درهم. هذا طبسيل كبير ب 50 درهم، والمتوسط ديالو ب 35 درهم. 12 الكاس من هاد الكيسان الصغيورين 13 درهم. هاد الكاس ب la paille ديالو 12 درهم. هاد القريعات خداوهم الناس بزاف كيهزو يطرو ب 20 درهم. هاد المقله 75 درهم. باكية فيها 12 ديال الماس ب 30 درهم، الماركة ديال دوتشمان. هاد الطبسيل 30 درهم غارق. وهاد les bols 130 درهم، راهم كبار وفيهم بزاف ديال الالوان. كاين الوان حسن من هادو، وكنشوفهم عند المحلات ديال الاواني عندهم الالوان كاملين. هاد la machine à café اول مرة في بيم ب 699 درهم هاد الماركة. هاد البيجامات خداوهم الناس بزاف، الثوب ديالهم خفيف ماشي قطن، ومع ذلك خداوهم الناس بزاف. 100 درهم. ال pull والسروال فيهم صديفات والالوان زوينة من ال S حتى ال XL. السروال كيجي لون واحد، لا ال pull كيجي لون واحد والسروال مزوق. هاد la plaque كتسهل العمل ديال المخبوزات ب 499 درهم. الماركة ديال دوتشمان، فيها 2700 واط وطويله، فيها 1 متر. هادو ربعه ديال الكيسان ديال الفخار، الكيسان كبار، ب 45 درهم. وهاد ال power bank 199 درهم، الماركة ديال شاومي. نتمنى الفيديو يكون عجبكم، لقيتوه مفيد، وتشاركوا في القناة وديروا j'aime، والى اللقاء.